السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم امام الغرفة الفلاحية للمؤتمر ديال حزب الاستقلال، ولكن الغريب في الامر هم عناصر ثانيين شفناهم مدسوسين بالعناصر ديالنا، ولهذا على المناضلات ومناضلين حزب الاستقلال اخذ الحذر والحذر من هذه المسالة هذه. راهم كاين هنا وحدين محشيين في المسالة، وشكرا. تلاحظون ان هناك لاحظنا بعض بلطجيه ديال الخصوم ديال الدكتور خطاطي جاءوا من اجل احباط او افشال هذا المؤتمر، وهم معروفين وباينين في الوجه. ولذا على مناضلات مناضلين حزب الاستقلال ومؤيدين الدكتور خطاطي جاء الحيطة اخذ الحيطة الحذر وبعيدا عن اي مناوشات يمكن ان تحدث هنا، ضبط النفس. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اذا درت ذا ال live اليوم لاني حضرت في الاطوار ديال الاجتماع ديال المؤتمر ديال حزب الاستقلال بجهة الداخلة وادي الذهب، وكان الكثير ينتظر انسحاب الدكتور خطاطنجة، الا انه دائما يفاجئ الجميع، فاجأهم، يعني ما كانوا ينتظروا ذا الكم الهائل ديال الناس والكم الهائل ديال المؤيدين ديال الخطاطينجة. يعني من بعد الخطاطينجة الحزب ما ساوي شيء، وكنت قلت انا في السابق اننا نحن خطاطيون وسبيتونا وعايرتونا والمسائل، وبالتالي بين وبرهن على الثقافة ديالو وعلى علو وعلى حسن الخلق ديالو هو والناس اللي كانت معاه. وباش نبين للرأي العام اليوم اللي وقع واللي كنت أنا حاضر فيه، بعض عناصر المجموعة، ما هي كاملة غير بعض عناصر المجموعة اللي ضد الخطاط، وواحدين كاع جاو فم الاجتماع ديال الفلاحة ما معيط لهم ولا هم منتمين لحزب الاستقلال ولا هم علاقة به من قريب ولا بعيد، وإنما جاو باش يخسروا، جاو باش يفشلوا مؤتمر حزب الاستقلال بجهة الداخلة وادي الذهب. وكانوا باينين وتخطاو حدايا استعراض العضلات بعض البلطجية اللي تابعين صاحبنا سراق مليارين في مؤسسة بدون نفوذ ترابي. مالك ما تتكلم عليها اللي راسلنا البلطجية ديالك فماتية، ما كتحشموا. وبعد انتم نهار درتوا مؤتمر ديالكم ما جاكم حد ولا خسر لكم حد شي. ايوا الراجل داير المؤتمر ديالو، جاو المؤيدين ديالو، جاو المناضلين ديالو، وجاي داخلين انتم بيناتهم. بالاضافة الى ذلك كانوا داخلين بعض الانفصاليين في وسط الناس، هذا كامل باش يخسروا المؤتمر ديال حزب الاستقلال. انا نتكلم على العناصر اللي ما عندها علاقة بالحزب لا من قريب. السلام عليكم. جينا نحضروا لهذا المؤتمر اللي نتعقدوه على حساب التجمع الوطني للاحرار. وملي حضرنا مشاو جابونا وجينا واستدعونا وقلنا حنا غادي نجيو نحضروا لهذا المؤتمر، لانه قال لك مؤتمر لصالح الوطن والمواطن. ملي جينا دخلنا للقاعه بقينا جالسين شوية تناض الصداع، وحنا دابا خرجنا ما بقينا عرفنا اش كاين. حنا دابا خرجنا شي كي جالس هنا واقفين بحال ما قدينا حتى شي غرض، ما عرفناهم علاش نايض هاد الصداع. ناض الصداع لداخل في القاعة وحنا نخرج نحضر الاسم ديالها. دخلت السيدة داروا بها تجمعوا عليها الشباب والرجال وداكشي، ناض الصداع وحنا نخرجوا خفنا على روسنا. معنا قبيل انه كان توافق بينكم. كان عندنا توافق حسب ما سمعنا، ولكن يظهر ان التوافق يعني مستورين على التوافق ونستدعي منهم الخطاب. المجموعة الأخرى جابت مجموعة من الأحزاب الأخرى، نتفاجأ بوجوه جديدة لا علاقة لها بحزب الاستقلال، نتفاجأ بمجموعة من الشباب البلطجي اللي ما يعرف يتكلم، يعرف لا يخبط ويدقدق وينفخ. لذا نحن ندور الحزب ينعقد في ظروف ملائمة، في ظروف فيها الأمان، ولذا نطالب بعقد إلغاء هذه المؤتمرات اليوم واقتصارها على الناس اللي عندها الصفة فقط. اللي عنده الصفة يحضر واللي ما عنده الصفة يمرض. ما هذا هو اللي طالبين، ورانا متبريين من دي الناس اللي بغات تشوه، ومتبريين من دي البلطجية اللي راهم جايبينها الناس أعداء الخطاب، عارفين روسهم وجابوا دي البلطجية وكونوها من مجموعة من الشباب، شي سكران وشي ما عنده العقال وشي يبطش العلايات وشي يلبخ. احنا رانا نابين هذا العنف ولانا راضيين به ولانا قابلينه، ونتبرى من ذا النوع من الناس.